الان غادي نوريكم الطريقه كيفاش نفورماتي ونانستالي الحاسوب ديالي. تعلمتوا كيفاش تانستاليو بوحدكم الحاسوب ديالكم. بالنسبه لي درايفر ولا الويندوز انا غادي نحاول نحط لكم شي رابط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوتي اخواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني اللي بعد ما درنا الفيديو نتاع كيفاش نصوبوا كلي يو اس بي بورطابل، يعني كيفاش نضيفوا على كلي يو اس بي ويندوز وتمكن لينا باش نانستاليو بها الحاسوب ديالنا. الان غادي نوريكم الطريقه كيفاش نفورماتي ونانستالي الحاسوب ديالي، يعني كيفاش نعاود ندير اعاده تعيين الحاسوب ديالي، نبدا نعاود نحيد منه لي دوني، نحيد منه الويندوز ونعاود نانستالي فيه ويندوز جديده. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نحتاجو كما العاده لاكلي ديالنا، لاكلي اللي صوبنا في الفيديو السابق اللي كتحتوي على الويندوز، وغادي نحتاجو الحاسوب ديالنا اللي غادي نفورماطيو. غادي نخليكم مع هاد الفيديو باش تشوفوا الطريقه اللي كنديروها باش نفورماطيو ونعاودو نانستاليو الحاسوب ديالنا. هي طريقه سهله ما كتخلعش، ممكن ديرها بوحدك ما تحتاجش لتقني. كما تنشوفوا في اول صفحه في الديماراج تاع الحاسوب كلها حاسوب كيفاش تندخلوا الماني بوت ديالو، يعني باش نحاولوا نشغلوه على هذيك الشريحه يو اس بي اللي جهزنا فيها الويندوز كما تشوفوا في هذه الامثله. اخواني اخواتي، تندخلوا الماني بوت، يعني غادي نختاروا يو اس بي اللي غادي نديماريو عليها الحاسوب ديالنا. بعد ما كنختاروا اخواني اخواتي لاباج البوت ديالنا البيريفيريك البوت، تطلع لنا بحال هكا لاباج، يعني كيدخل للسيستم تاع الويندوز. كما كتلاحظوا كيدخل لينا الويندوز اللي نزلنا على الكلي يو اس بي هادي بعد ما اختارينا البيريفيريك البوت. دونك من بعد ما تيشارجي لينا الحاسوب داك السيستم تاع الويندوز اللي حطينا في داك اليو اس بي، كندخلوا للانترفاس اللي كنشوفوا حاليا. هي اول انترفاس تجينا من بعد الشارجمون تاع السيستم سيت اب اللي كاين في لاك اليو اس بي. دونك هذا هو الانترفاس الاولانيه، كنختاروا فيها لا لونغ انستالي فورمادور اي دو موني كلافي او ميثود دونطري. نختاروا هنا لي لونغ ديالنا والمسائل، كنديرو من بعدها سويفون. من بعد كتجينا الانترفاس الثانيه كالتالي اللي كتقول لنا هنايا الير افون دانستالي ويندوز ريباري لورديناتور. هذه في حاله ما تيكون عندنا شي مشكل في الحاسوب ديالنا وما كنبغيوش نفورماتيوه، يعني كنكونوا محينا شي سيستم اللي كيتسبب لينا في اندوماجي لينا لورديناتور وتنبغيو نعاودو نريباريو الحاسوب ديالنا، كنريباريو من هذا لوتي هذا ريباري لورديناتور. سينون حنا دابا بغينا نانستاليو انوفو لورديناتور ديالنا، يعني كنديرو انستالي مانتونون. كنتسناو ديماراج بروغرام دانستالاسيون باش يعطينا لي سيستم اللي بغينا نانستاليو. هذا ما تيطلبش بزاف الوقت، تيطلب شويه تاع الوقت. المهم في انتظار انه يفتح لينا هذا البروغرام دانستالاسيون. غادي نذكركم باننا حطينا في الفيديو السابق الويندوز في اليو اس بي، عطينا يو اس بي بورطابل، جينا برونشينا اليو اس بي مع الحاسوب ديالنا اللي بغينا نفورماتيوه. انا حاليا كنستعمل الفيرتوال ماشين، هذه سيتي ماشين فيرتوال باش نوضح لكم هذه الطريقه وهذه العمليه نتاع كيفاش انستاليو الويندوز. المهم كنحطوها على الحاسوب ديالنا، كنبوتيو تنعطيو لوردر دو بوت، لان كاين عندنا بزاف تاع لي بيريفيريك ممكن نبوتيو منهم. كما العاده الحاسوب دائما تيبوتي على الديسك دور، لانه هو مناش تيهز الويندوز باش يدخلوا لهاديك الانترفاس اللي كتخدموا فيها. حنا كنغيروا ليه هاد لوردر دو بوت تنردوه لليو اس بي. من بعد باش تنردوه لليو اس بي كيدخل لينا لهداك السيستم اللي حطينا حنا في اليو اس بي اللي هو سيستم دانستالاسيون دو ويندوز.
وكندوزو هاد المراحل اللي شفتو حاليا. هنايا عطانا باش نختارو اش من ويندوز بغينا نستعملو في الحاسوب ديالنا. انا غادي نختار اي ويندوز، تختاروا شي وحده. كاين هنا باش نعرفوا اشنا هو الفرق. كاين جوج تاع لي ويندوز، كاين ويندوز 7 بروفيسيونيل اكس 86 وكاينه ويندوز 7 بروفيسيونيل اكس 64. اكس 64 تعني 64 بت و اكس 86 كتعني 32 بت. يعني حنا نحاولوا ناخذ اي وحده، ناخذ بروفيسيونيل 64 بت، نعملو سويفون. ضروري تاكسبتي لي كونديسيون دو كونطرا، سويفون. هنا ميزا نيفو، يعني الا بينا نديرو لورديناتور ديالنا من جديد، ما عندناش لا لي بارتيسيون لا والو، يعني حنا حاسوب جديد هو بوحدو. السيستم دانستالاسيون تيتكلف باش يبارتيسيوني وباش يدير المسائل ديالو. حنا غالبا كنديرو بيرسوناليزي باش ندخلو للديسك دور ديالنا ونحاولو نقسموه كيما بغينا ونديرو اللي بغينا. لان بحكم اننا عندنا حنا فقط ماشين فيرتوال، يعني تيطلع لينا بحال هكا. انا خصصت ليها فقط 32 جيجا غير باش نوضح لكم الامور. باش هذا اسباس نون الوي، يعني مازال ما طلعتش فيه شي حاجه، باقي ما بارتيسيونيناش. اللي تيبغي يبارتيسيوني الديسك دور ديالو كيجي لنا اوبسيون دو ليكتور و تي يعمل نوفو، تعطي هذاك ليسباس توتال تاع الديسك دور ديالو. هنا ممكن يغيروا، مثلا نقولوا عندنا حنا 32 جيجا، ممكن نبدلو نديرو 16 جيجا بارتيسيون. 16 هنا 16000 تعني 16 جيجا، سينون 16000 تعني 16 جيجا. وكنديرو من بعد فاش تنعينو فاش تنديرو نوفو كنكتبو هنا 16000، كنكتبو ابليكي وتتكريا عندنا وحده هنايا بارتيسيون مثلا فيها 16 جيجا. تنعاودو نديرو نوفو البارتيسيون الاخرى تنعاودو نديرو فيها 16 جيجا، تنديرو ابليكي. مثلا هنا نديرو ابليكي غطلع ليا ديسك 0 بارتيسيون 1 32 جيجا. انا غادي نخصص 32 جيجا كلها باش نانستالي الويندوز. الا كانوا عندنا جوج لي بارتيسيون تطلع ليا ديسك 0، يعني ديسك وحيد اللي عندنا. لا بارتيسيون 1 فيها 16 جيجا و ديسك 0 بارتيسيون 2 فيها 16 جيجا، كلهم تيكونوا برينسيبال. امتى تيتبدل لهم الديفينيسيون ديالهم؟ فاش تنانستالي هنا الويندوز تتولي هذه بارتيسيون سيستيم والاخرى برينسيبال. دونك دابا غادي نانستالي هكا، غادي ندير سويفون. الان تيبدا الويندوز تيبدا كوبي دي فيشي ويندوز، عاد تيبدا ديكومبريسيون دي فيشي ويندوز. هادي كتطلب واحد شويه الوقت، كتبدا من 1 حتى ل100%، وكتطلب واحد شويه الوقت ما بين 5 حتى ل 10 دقائق على حسب لا رابيديتي تاع الاورديناتور، السرعه تاع الحاسوب عندكم. ومن بعد تيدوز لانستالاسيون دي فونكسيوناليتي، لانستالاسيون دي ميزاجور، عاد تيدير لا فان دانستالاسيون. حنا غادي نحبسو، غادي نمشيو مباشره حيت يوصل عندنا لا ديكومبريسيون د فيشي 90%. ما غاديش نبقاو نتسناو من 1 حتى ل 90%، غادي نرجعو ليه حتى يولي ان شاء الله 90%. كما كتلاحظوا اخواني اخواتي، ها حنا رجعنا عاوتاني في 94%، يعني هو ديكومبريسيون دي فيشي غاديه 95% 96%، قربنا ل 100%. باش ندوزو للمرحله الثانيه الان حنا في 97%. كنتمنى باش تجربوا هاد المراحل اللي درناهم، ما تخافوش، راه الفورماطاج ماشي شي حاجه صعيبه، يعني خص بنادم يحاول يعود يصوب الحاسوب ديالو يفورماطيه، ما يحتاجش يتسنى حتى يجي شي واحد تقني باش يصوبو ليه. خصوصا في هاد الظرفيه هادي اللي كنعيشو حاليا، كاينين صعوبات. الا الانسان خسر الحاسوب ديالو وما لقاش حدا شي واحد اللي يصوبو ليه، يعني الامور صعيبه. الان وصلنا 100% كما كتلاحظوا 100%. الان دغيا كدوز هاد لاطاش نتاع انستالاسيون دي فونكسيوناليتي،
كتبع لانستالاسيون دي ميزاجور حتى هي كدوز بسرعه. ومن بعد لانستالاسيون دي ميزاجور تيعمل لورديناتور واحد للرو ديماراج و تعاود يرجع للانستالاسيون. دونك تيقوم من بعد هاد لاطاش عادي تيدير لورديناتور ان رو ديماراج، عاد تيرجع لا فان دانستالاسيون كيما لاحظتو غو ديماراج دون 7 سكوند 6 سكوند 5 سكوند. الان تيعاود يديماري الحاسوب ديالنا باش يرجع البروغرام دانستالاسيون ديالو، يدير هاديك لاطاش الاخرانيه اللي بقات لي هي فان دانستالاسيون. كما لاحظتو هنا تيعطيك هاد الميساج تيقول لك لو بروغرام دانستالاسيون مي ا جور دي بارامتر دو registre. Le programme d'installation démarre، تيرجع عاوتاني الحالة ديالو fin d'installation كما كتلاحظوا هنا. تيرجع لاطاش fin d'installation حتى هي ما كتطلبش بزاف د الوقت. حنا غادي نخليوه يدير لا فان دانستالاسيون ديالو ونعاودو نرجعو لاطاش اللي مقبله. كما تلاحظوا بعد ما تيسالي هذيك لاطاش نتاع فان دانستالاسيون تيدوز لينا لهاد الميساج يقول لك البروغرام دانستالاسيون تيعاود يرو ديماري لورديناتور. بعد ما تيرو ديماري كما كتشوفوا غادي يشتغل لينا الحاسوب ديالنا كما كتشوفوا سيستم ويندوز. ديماراج دو ويندوز الان تيديماري الويندوز لان انتهى من تثبيت الويندوز. الان فقط تيقوم بعملية الانطلاقة. الان تيبريباري لورديناتور بو بروميير يوتيليزاسيون يعني الاستعمال الاول. Le programme d'installation vérifie les performances vidéo يعني كي فيريفي هادوك لي بيرفورمانس لكارت جرافيك افيشاج الفيديو. الان تيطلب منا الحاسوب ديالنا باش ندخلو واحد لو نون ديوتيليزاتور. ممكن ندخلو اي اسم ديوتيليزاتور باغ اكزومبل نديرو مثلا نديرو لي سويفون. هنا كيطلب مني ادخال الرمز السري اونطري لو مود دو باس. هادي في حاله ما الا بغيت نبروتيجي الويندوز ديالي بمود دو باس ندخل مود باس، سينو كندير سويفون كتبقى مفتوحه. بالنسبه لاكتيفاسيون انا غادي نعطيكم على الطريقه نتاع لاكتيفاسيون احسن. احسن نفوتو هاد المرحله يعني نديرو سويفون بلا ما ناكتيفيو الويندوز لان هاد الويندوز تحتوي على لاكتيفاسيون ديالها. فاش تنوصلوا هاد المرحله تيقول لك بروتيجي فوتر اورديناتور et améliorer automatiquement ويندوز. من الافضل اختاروا maintenir le blocage et me redemander ultérieurement يعني هادشي نتاع لي ميزاجور. هنا كنختاروا الساعه كنريغلو الساعه ولا دات. هنا عندنا تيبان ليا مريقلين
هذا بالنسبه للريزو. كاين بعض الحواسب اللي من بعد الفورماتاج كيقرا يعني مع الويندوز تيتانستالاو لي درايفر ريزو، وكاين بعض الحواسب اللي خاصني حتى تنانستالي الويندوز عاد تنثبت لي درايفر ريزو. وهادشي كاملو غادي نشوفوه، واللي كان عنده هذا المشكل ممكن نحلو معاه، لان اسهل حاجه هي تثبت لي درايفر. انا غادي ندير ريزو بوبليك. دونك هنا ويندوز 7 بروفيسيونيل تيبدا الديماراج تاع البيرو. بيانفوني. بريباراسيون دو بيرو يعني ليوتيليزاسيون الاولى. يلا بيبين لينا البيرو. اول حاجه اللي غادي نقوموا بها من بعد ما يديماري لورديناتور، هاد الويندوز هادي اللي عندنا ويندوز 7 تيتانستالا مع ان دوسيي نتاع لاكتيفاسيون. خصنا ناكتيفيو الويندوز باش ما تبقاش لا فيرسيون دي سي، يعني باش ما تبقاش عندنا فيها غير ديك 30 يوم. يعني من بعد الديماراج تاع الاورديناتور غادي نحاول ناكتيفيو الويندوز. هذا هو الحاجه المزيانه اللي كاينه في هذا الويندوز هادي، انه فاش تانستاليها تيانستالي ولكن مع واحد الدوسي في البيرو تاع لاكتيفاسيون باش تاكتيفي الويندوز. غادي نشوفوه من بعد. الان انتهينا من تثبيت الويندوز. كما كتشوفوا هذا هو البيرو اللي كيطلع لينا. كنجيو كما قلنا هذه هي الويندوز ديالنا. باش تلاحظوا ان فاش نجيو لورديناتور تنديرو بروبريتي تنلقاو بلي هاد الويندوز ني با اكتيفي. عندنا واحد لا فيرسيون دي سي جا 30 يوم افون لاكتيفاسيون. اكتيفي فوتر ويندوز. باش ناكتيفيو هاد الويندوز هنا تيكون عندنا واحد الدوسي اكسترا تندخلو ليه تلقاو فيه اكتيفاتور سوبليمونتير ويندوز 7 لودر. كنلقاو هنا هاد الويندوز 7 لودر تن اكزيكوتيوه. وكنعملو ليه تنتسناو باش طلع ليا هنا في لو ستاتيو unactivated. كما كتشوفوا هنا كيقلب على الستاتيو ديالها. الان تنعملو انستالي. تيقول لك بلي لورديناتور غادي يدير واحد لو ريديماراج ابري. كما تلاحظوا حنا ثبتنا الويندوز ديالنا. كاين بعض الحواسيب ما كتانستالاش مع بعض لي درايفر، كنحاولوا نقلبوا ليها على لي درايفر ديالها. كاينين بعض لي ميثود غادي نديروهم ان شاء الله في فيديو اخر، لان لي درايفر خصهم حتى هما فيديو ديالهم، خصنا نشرحوهم من جديد باش كل واحد يفهم كيفاش يلقى لي درايفر تاع الحاسوب ديالو. الان انستالينا الويندوز. كنتسناو باش تاكتيفا تعطينا هاد الميساج دو ديماراج باش تاكتيفا الويندوز. وغادي تشوفوا الفرق ما بين قبل فاش كانت ماكتيفياش كانت تطلع لنا 30 يوم، ومن بعد فاش بدات اكتيفي. كما كتلاحظوا هنايا خرج عندنا واحد الميساج يقول لك بلي خصنا نروديماريو الاورديناتور. تنقولوا ليه اوكي، وكنتسناو الحاسوب ديالنا يعمل الروديماراج ديالو. الان كما لاحظتوا الحاسوب ديالنا تيديماري من جديد. تاكتيفات هذيك الويندوز بروبريتي. ستاتيو نون ديسپونيبل. غننتظر واحد شويه ويندوز ياكتيفي.
وتيجينا هاد لو سين تاع اوريجينال هنايا. الان شفنا كيفاش نفورماطيو ونانستاليو الويندوز ديالنا وكيفاش ناكتيفيوها في نفس الوقت. كنتمنى باش تكونوا استفدتوا من هاد الطريقه هادي. كنتمنى باش يروقكم هذا الفيديو هذا ويعجبكم وتكونوا استفدتوا منه وتعلمتوا كيفاش تانستاليو بوحدكم الحاسوب ديالكم. كنتمنى باش تدعموا القناه باش نعطيكم دروس جديده. بالنسبه للدرايفر ولا الويندوز انا غادي نحاول نحط لكم شي رابط، ولا اللي محتاج الويندوز يكتب ليا ولا يتصل بيا باش نشوف كيفاش نرسلها عليه. تنتسنى الدعم ديالكم، ما تبخلوش علينا، حنا هنا باش نعطيكم الافاده ونعطيكم المفيد ماشي التفاهه. وكنشكركم بزاف، الى اللقاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.